إذا دابا غادي نتعرفوا على مادموزيل ميشون. Elle vit au troisième étage. هي كتسكن في التروازيام étage، يعني هي أفقر منهم كلهم. C'est une vieille fille qui est décrite comme très maigre, mais qui a dû posséder une certaine beauté durant sa jeunesse. On ne sait pas grand-chose sur son passé. يعني هنايا كيصورها الكاتب بأنها c'est une vieille fille، يعني أنها بنت كبرات في العمر وشرفات ولكن ما عمرها ما تزوجات، وتري ماغر يعني ضعيفة بزاف، ولكن كيبان عليها بأنها كانت عندها une certaine beauté، واحد الحظ من الجمال فاش كانت باقا صغيرة. on ne sait pas grand chose sur son passé، ما كنعرفوش شي حاجة كثيرة على الماضي ديالها. Elle dit avoir pris soin d'un vieux monsieur qui lui aurait laissé 1000 francs de rente. يعني كتقول بأنها راه كانت كتعتني، يعني كانت اعتنت بواحد راجل كبير في السن وخلى لها واحد الوديعة ديال 1000 فرنك، يعني غتاخذها في العام ولا ربما في الشهر، ما وضحوش هنايا. Par appât du gain, elle livrera avec Poiret, qui semble amoureux d'elle, vautrin au policier Gondiro. يعني قال لك هنا par appât du gain، يعني أنها بغات عاوتاني تربح الفلوس، فبلغات هي وهذاك مسيو بواري، هذاك لو فييار تاعو مسيو بواري، qui semble amoureux d'elle، اللي ربما هو يعني متعلق بها وكيبغيها، فهما بجوج اتفقوا وبلغوا على هذاك فوتران او بوليسيي غونديرو. اذا دابا غنتعرفوا على لو بير غوريو. لو بير غوريو il vit au troisième étage، كيسكن في التروازيام ايطاج. هو في الاصل كان كيسكن في البروميي ايطاج، ولكن الحاله الماديه ديالو كتدهور وهو كيطلع في لي زيطاج حتى وصل للتروازيام ايطاج. سي ان انسيان فيرميسيليي، يعني كان كيخدم في لا فيرميسيل، فابريكون دو بات ديتالي اي داميدون، يعني في الوزين اللي كيفابريكي دوك لي بات ولا فيرميسيل. Il est méprisé et ridiculisé par les autres pensionnaires، يعني ما كانوا دوك لي زوتر بونسيونير ما كانوش كيحملوه وكانوا كيضحكوا عليه. علاش كانوا كيضحكوا عليه؟ لان كيجيو عنده هذوك بناته وهو كيقول راهم بناتي، ولكن هما ما كيصدقوهش، كيقولوا ما يمكنش يكون هو في هذا الفقر المدقع وهذوك بناته اللي لاباس عليهم كيجيو في السيارات فارهه واللباس ديالهم كيفاش ولابسين المجوهرات، وهذا ما يمكنش هذوك يكونوا بناته، فكانوا كيضحكوا عليه. Cependant, il se liera d'amitié avec Eugène et favorisera même son histoire d'amour avec Delphine, sa fille cadette. يعني بين هذوك لي لوكاتير ديال هذيك لا بونسيون ولا تصاحب مع هذاك Eugène، واخا هو سي ان دياير وهذا شاب، و فافوريزغا يعني وشجعوا على انه يدير علاقه مع بنته هذيك ديلفين. Il est le père d'Anastasie devenue comtesse de Restaud، يعني هو راه الاب ديال انستازي اللي هي مرات هذاك لو كونتيس دو ريستو، يعني حتى هي ولات devenue comtesse de Restaud، كونت دو ريستو حتى هي ولات كونتيس، يعني راجل من ديك الطبقه الراقيه. اي دو ديلفين هذه بنته اللي صار منها devenue la femme du banquier baron de Nucingen، يعني بجوجهم تزوجوا برجاله لاباس عليهم من الطبقه الغنيه، الطبقه يعني الارستقراطيه. Il aime passionnément ses filles au point de liquider toute sa fortune et vivre dans la misère pour leurs caprices et fantaisies sans qu'elle ait la moindre reconnaissance pour lui. يعني هو كان كيحمق على هاد بناته. Il aime passionnément ses filles لدرجة أنه ضحى بكلها لا فورتون ديالو وبقى عايش في لا ميزير، كيدير توت سا فورتون اي فيغ دون لا ميزير بور لور كابريس، من أجل هذوك الأطماع ديالهم ومن أجل هذاك يعني المطالب ديالهم، وفي المقابل هما ما كيعترفوش به وما كيردوش ليه حتى ولو قليل من الجميل، sans qu'elle ait la moindre reconnaissance pour lui. إذا هنا غنتعرفوا أيضا على Eugène de Rastignac.
هاد أوجين دو غاستينياك راه هو، إذا غادي نتعرفوا عليه هنايا من بعد في التسجيل الآخر.